الجزء بيبدأ مع جو اللي بيروح لدوهي وقت ما كانت محبوسة وافتكرت زمان وقت الحرق الخاص بالمدرسة، وبيكون اتأكد انها كانت هناك فعلا وانقذها، بس هي بتعرف ان ده مش هو خالص، فبيطلع معاه وبتجاهر ان معلم عليه وبيروح يحطها الاول وبيتكلم معاه عشان يقابله، بس فجأة مش بيلاقي دوهي واللي بتكون هربت ومصدومة من اللي حصل ده، فبتروح تحكي لتاكيونغ اللي بيكون مش مصدقها طبعا علشان هو مش فاهم ايه معنى القوة الخارقة، بس هي خدعته ولا تكون خايفة من اللي حصل ده علشان هي بقى عندها ليه مشاعر وعايزاه يصدقها، بس لما بتشوف هونغ رايحة لها بتسكته على طول وبتروح تتكلم معاه عشان من بعد زورا وهيوم بقت مش طايقاها ومش عايزاه تتدخل خالص عشان لازم ينسحبوا من العيلة دي بهدوء كده، فنروح لجو اللي بيكون مع اينيه وبتكون بتتجاهله على طول، بس بيفتكر ان الساعة كانت دي الريم صاحبتها وانها لطيفة معاها مش بتتعرض لتنمر، وبيكون جو عاوز يتكلم معاها ويريم بتتراسل معاها علشان هي تفضل صاحبتها على طول وتفضل شايفة في ان ابوها دمر حياتها المدرسية وعايزة تتكلم مع دوهي احسن، فبيروح يتكلم معاها وبيرن عليها بس مش بيلاقيها اصلا، وبيقرر يروح لهونغ وبيحاول يتقرب منها وبيشيل كل حاجة عنها وبيتقلب على طول وبيفضل عاوز يتواصل مع دوهي، بس تاكيونغ بيخليه يروح وراه عشان يتكلم معاه وبيعرفه عن مكان دوهي اللي بتطلع وبتتفاجئ منه جدا، فبيروحوا المقهى سوا وبيعرفها في ان اينيه هي اللي سرقت الساعة عشان هدية وشايف ان دي حاجة غريبة وعايزة تتكلم معاه بس بترفض عشان علاقتهم انتهت ومش حابة ان يعرف مستقبلها كده، خصوصا انها بتكون عايز تنسى الماضي واستحملت كتير خصوصا ان عيلته ناس غريبة، هو بيرجع للماضي واحدة بتطير وبترفض تعرفه عن قوة اينيه، فجو بيعرفه انه يحميها بس بتكون تعرفه في ان مش هو اللي انقذها اصلا ومش عاوزة تكمل معاه خالص وعايزاه يبعت لها حاجتها تودي عيلتها وبتمشي وبتأثر فيه جدا، فدونغ بترن على هيون وشايفة في ان جو بيتمرن وده غريب جدا وبتروح تتكلم معاه علشان لا يكون عاوز يتجوز ويبقى معاه المبنى وبيروح يهتم بنفسه ويتخلص من كل الخمرة اللي موجودة، وسون بيحب ده وبيوري اينيه ان جو اللي بيجهز الطعام بنفسه وبيجهز لها الطعام بس بتستغرب وبتمشي على طول ومش بتحاول تتقرب منه اصلا، فجو بيروح يستنى دواه عند مكان اقامتها وبيخضها وبيفضل وراها وعاوز يتقرب منها وبيحاول يلفت انتباهها اصلا، بس بتروح تاخد منه عصا النار دي وبتمشي وهي متأثرة جدا، فبيروح وراها وهي مع هونغ اللي بتمشي وعايزاه يمشي من هنا علشان هو يفضل وراها بما انها دخلت حياته ومستقبله، وبتفضل ده مش عايزاه يكون موجود اصلا، وبيفضل جو يعمل اي حاجة في المكان وبيهتم بالاشخاص وعاوزها تروح معاه عشان مش هو الوحيد اللي بيستناها، وبالفعل بتروح لإينان المدرسة وبتتفاجئ منها وبتروح تقعد معاه وبتهددها في انها لو عرفت ابوها تقول انها نصابة، وبتفكر هي تقول ايه ولا سمعت افكارها ازاي، وبتعرف انها مش هتسمعها غير لما تقرب منها وتشيل نضارتها، وبتروح تتكلم معاها على ايريم اللي بتعمل حاجات كتير عشان ترضيها، وانها بتعرفها في انها بتخفي قوتها من زمان وبتديها افكار كتير عشان ترجع البيت، وبتحاول تقرا افكارها وتمشي على طول، فبتخلص وبتروح تعرفه في انها مش بتتعرض للتنمر اصلا ولازم يراقبها شويه، وبتيجي تمشي جو بيرفض علشان عاوزها تكون معاه في البيت خصوصا تقرب من اينيه بسببها، فبتعرفه في ان هو اللي لازم يهتم بيها ولازم يفكر ازاي يكون اب كويس وبتمشي، بس بيروح يوقفها وبتعرفه انها كانت عايزه ابوها يكون سعيد وخلاص وناوي يرجع وينقذها، فبيعدي اليوم عذاب جو التمرين، وسون بيعرف يوم اللي بتكون مش طايقه اي حد وحزينه بسبب التخلص من دوهي وانها تخلي دونغ تروح تذبحهم اصلا، وشايفه في ان معاها مال وبتتخفى، بس دونغ بتكون شايفاها اصلا وبتمشي كانغ اللي بتيجي وبتروح تعرض عليها انها تخلصها من الوزن ده وبتعمل لها مساج وبتفرح جدا بيه وحاسه ان وزنها خفيف، وبتعرفها في انها عارفاها اصلا، فبتروح تجتمع وشايفه في ان كانغ ظهرت مع دوهي وكلهم مشتركين في النصب ده، فجو بيروح يعرفهم في انه استعاد قوته من وقت ما قابل دوهي وان حلمها بقى كان صح وان من وقت الزور ده في حياتهم كلهم حسوا بالتغيير اصلا، وخصوصا دونغ اللي بتنكر بس بيلاحظوا ان حتى اينا حاسه بالتغيير اللي حصل، واللي بتكون في الرحله مع زمايلها وريم اللي بتتصور مع جون اللي مش حاببها وبيروح ياخد اينا وبيتصور معاها وبتفرح جدا، فبتفضل واقفه تبص للبنت دي وهي مع اهلها وبتحزن كتير، بس انا جون بيجي يديها الحلوه دي وبيمشي وبتشكره في سرها، بس انا ريم بتكون عايزاها تجيب جون عشان تطلب منه يخرج معاها في ميعاد، وبالفعل بيروحوا بتعرفوا ان ريم تقول له حاجه وبتساله ليه ولطيف معاها كده على طول وبتتاسف له على اللي حصل وشايف انها صادقه من عينها وبتستغرب كتير وبتفكر في ان عنده قوه خارقه، بس انا بيعترف بانه معجب بيها وبتتصدم وريم بتتضايق جدا، فجو بيروح يتابع دوي بيتمرن قدامها وبيبين في انه اتغير جدا، بس هي بتمشي ومش بتعبره خالص، فبيروح وراه ومش عايزاه يكون موجود ولا عايزه انها تشوفه علشان امها خطيره، ومن هنا بيخليه يروح يطبخ معاهم وبيشغلوه، فبنروح لهيوم وسون اللي بيستعد انهم يروحوا ليها علشان يرجعوا دوي ويرحبوا بهونغ اللي شايفه في ان هيوم مش حابه تكون موجوده هنا، وكمان بتعرفهم انهم لازم يعملوا كل حاجه بالرسميات ويتجوزوا، وبتروح توريها ان جو موجود هنا على طول، وده بيصدم يون جدا وبتروح تتعب،
وبتعرف هونغ انهم مستعدين انهم يخلوا جواز دوا وجو رسمي، وهونغ بتستغرب طبعا منهم، فبتطلع بتعرفهم في انها خلت هيوم تنام بشكل كبير وبيستغربوا اصلا، فبيروحوا ياكلوا ودوا بتتفاجئ انها تخلي الزواج رسمي، وبتلاقي ان الكل ملوف عليها وبتكون مش عارفه، فهنا هيوم بتفوق بتكون حلمت وشافت دوي وبتقرر انها تمشي، وبيمشوا كلهم على طول وده بتستغرب، فبتروح وبتكون مش عايزاه يروح لدوي ولا يقرب منها تاني، بس هو بيصر انه يكمل ويشوف ان هي دي ايه وعاوز يعرف الحلم بتاعها، فبيعدي اليوم وبيروح لدوي وبيحاول يتقرب منها، بس يوم بتعرفهم في انها شافت زفاف دوي وجو وانهم كانوا في زفاف ضخم وبيصدموا جدا، فجو بيعرض على دوي الزواج، واللي بتتفاجئ ان ده يحصل من بعد حلم هيوم بما انه جاب لها عقد الزواج من المستقبل، وانه متحمس جدا للي هيحصل ده، وبيقدم لها الزور وهي مصدومه، بس انا بتبعد وبتعرفه انها مش مضطره عشان ينقذها وانها كويسه وهي هنا والحالة لسه عايشه، وده اللي مخليه مكمل علشان هو ينقذها في يوم من الايام وهي جنبه، وده ما عادش بيهمه اي حاجه حاليا، وقرر التمسك بالامل اللي هيجي يوم وينقذ شخص بما انه بيعرف يشوفها ويلمسها، وده على عكس كل الناس اللي ممكن يقابلهم، والحان بتقرب منها عشان وقع في حبها اصلا، فبيعدي الوقت وبيروح يحتفلوا بال50 مليار وين، وشايفين في ان دوهي نجحت في اللي هي فيه رغم ان جو واخد الموضوع بشكل جدي، بس دوهي بتكون مش حابه اللي بيحصل وبتقوم تسيبهم عشان تفضل لوحدها وتنام، وهما بيكملوا شرب زي ما هما، فبتروح تنام وفجاه ايناب بتراسلها وبتهنيها بما انها نصابه، بس نونغ بتروح لها بتتكلم معاها وبتقول ان من الواضح انها اتعلقت بقلب بوك ومش عايزاه تتجوزه لو هي عايزه ده وتفضل معاها، بس ده هتكون اخر عمليه بينهم بما انهم عملوا كتير مع بعض بعد ما كانوا بينصبوا على الاشخاص، بس لازم يفكروا في المال اللي هياخدوه، فبنيجي لوقت تحضير الزفاف مع سون اللي بيروح يهتم بكل حاجه تتقدم فيه، وحاطين افخم الحاجات اللي موجوده، في حين ان دوي بتكون بتتامل في حاجتها، وفجاه سون بيروح لها وعاوزها تختار فستان، بس ده بيكون مش هيناسبها، وشايف ان اللي بيحصل ده امر طبيعي وان احلام زوجته بتتحقق فلازم تكون كويسه، خصوصا انه كان جنبها زي ما هي هتكون جنب جو وهتبقى جزء من العيله، وبيأثر فيها جدا، فيوم بتروح تهتم بجو بالبدله بتاعته، وبتعرفه ان اللي هيحصل ده مش هيكون سهل ولازم يصبر عشان يوصل اللي هو عايزه وكل حاجه هتخلص، فين انها بتتفاجئ من ريم في انها جايبه ليها الهدايا بتاعتها وهي حزينه، وبتعرفها في انها مخيفه عشان شايفه في اللي بتفكر فيه، وبترمي ليها الهدايا بتاعتها وبتمشي، فبنروح لهونغ اللي بتتفاجئ من فخامه الزفاف ده، وشايفه في ان تدليكها في اليوم ده خلاها تنام، وبيفرحوا سوا، بس هونغ بتكون نصابه سوسه وهي يوم بتمشي وقلقانه من الحلم، وبتشوف اينا وهي بترجع الساعه وبتطمنها ان ابوها هيكون معاها ومحدش هياخده، فدونغ بتروح وبتخلي كانغ تعلمها اللي تعمله، وبتحط لها اوزان اتقل رغم انه تقيل عليها، وبتعرف انها لقت مخدرات، وبتوقعها في الكلام ان دي حبوب منومه واللي كانت بتحطها لامها، وبتروح تجري ومعاها كانغ اللي يوم بتشوفها وبتعرفها في انها شافتها في حلمها، فدونغ بتدخل اوضتها وعايزه تثبت انها نصابه، بس ان جو بيكون جاهز، واللي بتيجي هي دواب الفستان بتاعها ده والكل بيشوفها وبيلاقوا في انها جميله جدا، وبتفتكر كلام سون انها اللي اعطت جو القوه لاستكمال حياته واعادت قوته من جديد، وانها الامل ليه لو فقده من تاني فاكيد مش هتعافى من جديد، وبتكون سرحانه بس جو بيفوقها وبتمسك ايده وبيفرحوا، فدونغ بتدور وفجاه بتشوف الدليل والخاتم، بس كانغ بتروح وبتحاول توقفها وبتعرفها ان كل حاجه خلصت، وبتحاول تاخده منها وبتخانقه وبتيجي تقع، بس دونغ بتكون طايره وكانغ بتترعب من اللي شايفاه ده، فيوم مستنيه حلمها يتحقق وجو بيمشي معاها وشايف ان دي لحظه سعيده، بس بتعرفه في انها نصابه اصلا وبتصدمه، وبتعرفه كل حاجه ويوم بتكون عارفه كل حاجه وبتتاسف له، وبتعرفه في انه مش هينقذها وبتمشي، ونغ بتتصدم وجو بيتجرح كتير، والجزء بيخلص على هنا. سلام.